تعيش في بلد يكثر فيه الزلازل، وفي ذات الوقت أنت صاحب حظ متعثر، فأنت تعمل في الطابق رقم 100 تحديداً في مركز التجارة العالمي بنيويورك، وفجأة دون سابق إنذار يهتز البناء بك. تنظر من النافذة فتجد كل شيء ينهار، تصرخ ولا يسمعك أحد. يهتز المبنى ويرتفع صراخك، تحاول النزول فتجد المصعد قد قطع عنه الكهرباء. لقد وقعت ضحية التطور والعمارة الحديثة. ناطحات السحاب، السباق نحو السماء. يبدو أن أحلام البشر دائما ما ارتبطت بالطيران أو الارتفاع إلى الأعلى، فكانت أول الأفكار هي بناء منزل من طابقين وحتى أكثر إذا أمكن. ففي اليمن مثلا توجد مدينة كاملة تملأها المباني العالية التي يصل طول بعضها لأكثر من 10 طوابق. قد تقول إنه أمر طبيعي، لكن ما رأيك إذا أخبرتك أنها بنيت في القرن 18، وحينها لم يكن هنالك لا كهرباء ولا مصاعد، وسط الصحراء وتحت أشعة الشمس. تحديدا هي مدينة شبام وسط وادي حضرموت، والتي تضم 500 بناء يمكن أن نسميها ناطحات سحاب، تركت أثرا مشرقا للأبد للعرب والعالم، وصنفتها اليونسكو ضمن التراث العالمي لتكون أقدم ناطحات سحاب في العالم. بنيت من جذوع النخيل والطين والماء، لكن دون مصاعد. فإذا كنت أحدثكم عن ناطحات السحاب، لماذا أتت سيرة المصاعد؟ سأخبرك الآن. في أواسط القرن 19 وتحديدا في الولايات المتحدة الأمريكية، كان هناك الكثير من المباني التي تتألف من طابقين أو 3 وحتى 4. فكروا أكثر أن يكون الارتفاع أكبر من ذلك، لكنهم دائما ما اصطدموا بمشكلة معقدة، وهي طريقة الصعود والنزول من تلك المنازل أو المكاتب. في تلك الفترة كان يوجد مصاعد فعلا، لكنها غير قادرة على تحمل أكثر من 6 طوابق، حتى جاء المصمم والمهندس أليشيا أوتيس وكشف للعالم عن أول مصعد آمن عام 1870، ونجح بتركيبه في متجر تايلر الجديد في نيويورك. وفي نفس الفترة تم تركيب مصعد في مبنى للمكاتب. الوسيلة موجودة والعمل جار لتنفيذ مبان عملاقة، وبعد عام بالتحديد شب حريق شيكاغو العظيم، والذي تسبب بدمار هائل في المدينة على مدار 3 أيام في أكتوبر من عام 1871. خسائر قدرت بنحو 200 مليون دولار وأكثر من 300 ضحية، بالإضافة لأكثر من 100,000 مدني مشردين بلا مأوى. وهنا جاء دور المصعد الجبار. بعد تخطيط وبحث تم وضع خطة لبناء أبنية عالية، وتحديدا عام 1884 ظهرت أول ناطحة سحاب، وهي مبنى بيت التأمين في شيكاغو، الذي تألف حينها من 10 طوابق وبلغ ارتفاعه 138 قدما. ورغم أنه يعد اليوم ذا ارتفاع قليل، لكنه في ذلك الوقت كان ارتفاعا هائلا. بنيت الناطحة على يد المعماري ويليام لي، الذي دمج الفولاذ ضمن البناء ليكون وزن المبنى أكبر ويتمكن من مقاومة الرياح القوية. رغم ذلك لم يدم المبنى طويلا، حيث هدم عام 1931، وشهد ذات العام تشييد ناطحة السحاب المذهلة إمباير ستيت في نيويورك، التي تكونت من 130 طابقا ووصل ارتفاعها إلى 381 مترا، وما يقارب 441 مترا مع هوائي التلفاز المثبت عليها.
وكانت حينها أطول بناء في العالم، وبقيت كذلك لمدة تجاوزت 40 عاماً لتكشف النقاب عن عهد جديد في ناطحة السحاب. كيف نصعد للسماء بالحجارة؟ غالباً ما يتم الاعتماد على الأرضية الأساسية للبناء بهدف تحمل الزلازل والرياح القوية وحتى الحمل الذي يكون داخل البناء، حيث يعتمد المهندسون في بناء ناطحات السحاب على وضع وزن الهيكل الأساسي مع القاعدة أكبر من الوزن المحمول عند امتلاء البناء، وهو الأمر الذي يكلف الكثير من الجهد لبناء القاعدة الأولى مع استخدام الفولاذ والإسمنت أو ما يسمى بالباطون المسلح، لتكون النتيجة أن ناطحة السحاب تلك ستكون قادرة على مقاومة الرياح القوية بالمرتبة الأولى ثم الزلازل التي قد تحدث في أي لحظة. وأحد أبرز النقاط التي تسبب الكثير من الصداع للقائمين على بناء تلك الناطحات هي تأمين ميزات السلامة الخاصة، مثل كيفية التعامل مع الحرائق المفاجئة وسهولة إخلاء المبنى خلال حالات الطوارئ بسهولة، حيث يجبر المهندسون في بعض الأحيان على وضع غرف مخفية محصنة في كل طابق مخصصة لحالات الطوارئ. مع التكلفة العالية والجهد الكبير، يتطلب بناء مثل هذه المباني على المعرفة والمهارة في الدرجة الأولى، فإذا كنت تعتقد أن الأمر يختصر على بعض المهندسين والعاملين فأنت مخطئ، فتلك المشاريع تحتاج الكثير من المهندسين والمهندسين المعماريين بالإضافة لعدد من المطورين والمحاسبين، وبالتأكيد المستثمرين الموفرين لرأس المال، بالإضافة للأشخاص المختصين في مجالات متفرقة والذين لهم رأي في كل خطة توضع ومخطط ينفذ. وبعد الصعود إلى السماء بتلك الطريقة، ما هي فوائد وأضرار ناطحات السحاب؟ تتسابق المدن الكبرى اليوم على امتلاك أعلى مبنى في العالم، وتعمل على زيادة عدد ناطحات السحاب التي تملكها. الفائدة الأولى تأتي بالاستثمار بأرض أقل وبتشغيل أكبر، خصوصاً في ظل التضخم السكاني الذي يشهده العالم، ما يعني توفير مساكن بمساحة أقل وفي ذات الوقت بجمالية أكثر. أما ثاني الفوائد وذلك وفق مختصين أن تلك المباني تظهر حجم التطور الذي وصل له العالم، لكن أضرار عدة يجب أن تذكر. فتلك الأبنية تستهلك الكثير من الطاقة لتشغيل مكيفات الهواء والإضاءة والمصاعد وغيرها، ما يؤدي لانبعاث الكربون أكثر، خصوصاً أنها أقرب إلى السماء من بقية المباني. كما تتهم بأنها بيئة غير آمنة ومناسبة للعمل، خصوصاً في احتمالية تضررها بسبب الزلازل واعتمادها بشكل أساسي على مكيفات الهواء، ما يساعد على انتقال الفيروسات وغيرها. وما بين الأضرار والفوائد، لا تزال ناطحات السحاب ترتفع في مختلف أنحاء العالم، والسباق لا يزال مستمراً.